فهمتي الشعور ديال بحال راني في المغرب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم vlog جديد، غادي تمشيو معايا لواحد المدينة كتبعد عليا ب 10 كيلومتر، الاسم ديالها بوترا جايا، هي العاصمة الادارية ديال ماليزيا. هاد المدينة غنمشيو نشوفوا فيها جوج الاماكن، غنمشيو نشوفوا المسجد ديالها ومن بعد غنمشيو نشوفوا واحد المبنى او معمار مغربي في هاد المدينة. هادشي علاش بقى معايا في هاد ال vlog حتى الاخر. مصري السلام عليكم، بغا ياخذ القناة ديالي، هذه قناة لسه مبتدئ. توصل ان شاء الله. نتشرف بك يا اخي، تحية اهل مصر من المغرب. اول حاجة كنشدو inDrive، inDrive ديالهم الاسم Grab ماشي inDrive، كيهزك من السكن ديالك اي بلاصة فيها، فقط كدير ال booking ديالك من application. Have a good day. وصلتني الحاجة، حاجة ما عرفت واش حاجة ولا مش حاجة. المنطقة هي هو على الجيش، صراحة جو مشمش، كنتمنى يبقى الجو بحال هكا تنكمل النهار، حيت عارفين في ماليزيا الجو بحال عقل. الصراحة هذه هي اول ارتسامات ديالي على هذه البلاصة، الصراحة شي حاجة اللي زوينة بزاف والله. ما غاديش نعرف يعني كيفاش نعبر على الشعور، ولكن غادي نخلي لكم لقطات. الله، ما عرفتش علاش كيلبسوا هاد اللبسه هادي بالحمر، والله ما عرفت، ولكن غادي نسول على السبب. Hello, I have a question. Why they have to wear? Because they're very short. Oh. They're very short. Oh. Because yeah, I see that, so I want to explain. Men, because they are wearing short. Yeah, I know. I am Muslim. That's the reason. I am Muslim. Yeah. Aurat. I'm from Morocco. Yeah, you know Morocco? Yeah. But now where do you live? I live here. Oh, you live here. Architecture Moroccan. Architecture. Moroccan. هو قال لي هاد المعلومات، هاد المسجد هذا واخد يعني من التصميم المعماري المغربي. الصراحة هذا المسجد صراحة عجبني بزاف، هذا من احسن المساجد اللي كاينين في ماليزيا، وغتلقاه من احسن المساجد اللي كاينين في العالم. وهذا اللون هذا عطاه واحد الجمالية اكثر. اما هذيك اللبس اللي شو لبسها بالاحمر اللي هي هذه اللي لابسين هاد الناس، هذه باش يغطيو الشعر ديالهم، واللي لابس لبس قصير يغطي يعني الركبة ديالو. السلام عليكم. غادي ندخلو نصلي واحد جوج ركعات حيت باقي ما كاينش، باقي ما وصلش للاذان. غادي نصلي ونمشي نكمل ال vlog ديالي. سياح بزاف تيجيو ياخذوا صور هنايا، مبني على الماء، يعني واحد البحيرة كاينه هنايا اللي مبني في الجنب ديالها، ماشي على الماء ولكن بحال الفكرة ديال المسجد ديال الحسن الثاني اللي مبني على البحر. هذه هي البحيرة. اوه على منظر هنا بزاف والله. واحد المنظر كاين هنا والله ما نقدر نوصفه لك. هاد المدينة هادي بوترا جاية اكثر من 37% او 40% ديالها مناطق خضراء. شوف واحد المبنى مقابل مع هاد المسجد، هذا مبنى تقريبا مبنى ديال الحكومة، الولايات الماليزيه اللي كل ولاية عندها رايه ديالها. دابا خرجت من المسجد دابا، شوفوا معايا ال view هنايا برا ديال المسجد، كاين تما كاين واحد الجسر، وهذه هي البحيرة اللي دوز. هذه بحيرة اصطناعيه ماشي يعني طبيعية، يعني كيفاش نقول لكم بحال غير مصايبينها. بحال الكورنيش عندهم عين الدياب ديال المغرب. لا لا ما. كما شفتوا معايا دابا ساليت الجولة ديالي فالمسجد اللي ها هو المسجد. دابا غادي نشدو الطريق البلاصة اللي جاية على ودها، غادي نشد الطريق لهذيك البلاصة اللي غادي ليها اولا المعلمة المغربية اللي في ماليزيا. غادي بعيدة بواحد الكيلومتر، ولكن الجو سخون مع دابا تقريبا الوحدة، يعني الشمس هنا واصله للحد ديالها. كما كتشوفوا هاد المدينة كلها يعني غير طرقان يعني ما فيها والو، كلها طرقان وشجر، وهنا كاين حديقة هنا كلها بحال هكا. صراحة حاجة واحدة اللي بغيت نركز عليها وبغيتك تشوفها مزيان هي النظافة. تخيل معايا هاد الشوارع قداش وشو النظافة ديالهم. اكثر من نص ساعة وانا كندور في هاد المدينة هادي، اكثر من ساعة ماشي نص ساعة وانا كندور ما كنلقاش الاثار ديال الوسخ ولا شي حاجة يعني. وما حتى العمال ديال النظافة ما شفتهمش. كاينين جوج حوايج، يا اما كينظفوا في الليل، يا اما ما كاين حتى واحد ولا حتى واحد ما كيلوح شي حاجة. دابا كنكون قربت نتبع غير GPS باش نوصل لهذيك الجناح المغربي Moroccan Pavilion Putrajaya. عرفتي جيت في الوقت نطنطنق، surtout دابا الوحدة الشمس فوق من راسي direct. هادشي علاش خلي معاك واحد like و commentaire. تا بعيد ب 11000 كيلومتر على ماليزيا، كنخليك تعيش معايا الاجواء هنايا. لا بغيتي ديرها ديرها، ما بغيتيش ماشي مشكل، انت اللي تتعرف. Entrance. عرفتي شنو غادي نلبس؟ بلاتي غادي نلبس كيطمه ديال المغرب. دابا كنكونوا وصلنا للمعلمه ديالنا اللي هي المعلمة المغربية. هذه هي المعلمة المغربية، بحال البيبان اللي كاينين في مراكش، فاس، الزخرفه. نصور لكم اي حاجة كاينه هنايا. اول حاجة غادي تشوفها هي الزليج اولا الفسيفساء في القصوره. اولا صراحة تنحس براسي بحال رجعت للمغرب بحال راني في المغرب دابا. الخشب هذا جايبينه من الاطلس. معلومات على هاد البناية ونكملوا فيها الجولة. اول حاجة ال matériel جايبينه 100% من المغرب. شوفوا الزواقات هادو مغربية بحال والله الا رجعت للمغرب. خاصني نلبس غير تيشورت ديال المغرب. ها حنا يبدلنا علم، لبسنا علم المغرب باش نستعمروا البلاصة، يكون مغربي في بلاصة مغربية في ماليزيا. هاد البلاصة هادي علاش مطلة. شوف واحد البحيرة اللي كاينه حدا الجامع، هي هادي اللي كاينه هنا. كنا نصوروا غير برا، ولكن دابا تفتح لداخل، يعني غادي نصور لكم داخل ديال هذا المبنى شنو كاين. هو بحال الرياض، بحال الرياض. ها هو من داخل كيداير. شوفوا معايا هذه فاس، معلومات يعني على فاس. هذا الخشب هذا جاي من فاس. هي الكحله المغربية. قال لك هنا ممنوع تجلس، ممنوع تجلس. شو معايا يعني من داخل كيداير. غنشوف، اجي تشوفوا معايا غابه الرباط. هي معلمه الرباط هذه. شوفوا شنو كاين داخل. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. وعليكم. مغربي. مغربي، ولكن ماشي مغربي. مغربي حنا ما نقولوش مغربي، علاش كنقولوا؟ تنقولوا مغربي. مغربي. انا شلوح، انا حدا مكناس. انت؟ انا من الصخيرة. شوف معايا واحد مغربي، صحابو ماشي مغربي، صحابي يعني تونسي ولا جزائري. هنايا الصويره، هذه الصويره، الجلسة ديال الصويره. صراحة كتحس براسك راك في المغرب، دار مغربية 100%. هذا صافي، ما بغيت نرجع للمغرب غنجي غير هنايا بحال رجعت للمغرب. شوفوا مراكش، ها هي مراكش. طالقين ملاحظتش طالقين الموسيقى المغربية. نجي ندخلوا للاطلس، ريف الاطلس، الريف. مكناس، this one it's مكناس. You like it? Yes. Good. كاينين الناس سياح، كاين وحدين من استراليا وتلاقيت مع المغربي. الطبلة واحد الجلسة، جلسه ملكية، تقول لك منها تجلس، لو بغيتي تجلس سير لداركم. علاش انا الجلوس؟ اخوان كما شفتوا معايا صورت لكم داخل، صورت لكم هذا ال vlog هذا، يعني حاولت نركز على هاد المعالم اللي كاينه في هذه المدينة ديال بوسرا جاي العاصمة الادارية. ركزت على المسجد وجيت هنايا هاد ال pavilion Moroccan ولا Moroccan pavilion. هادشي علاش خلي معاك واحد follow و like و commentaire زوين. غنكونوا هنا وصلنا للنهاية ديال هاد ال vlog هذا، وبالتوفيق للجميع.